الأسبوع الماضي كانت أول تجربة بتركيب سقف لبيتنا اللي عم نبنيه بإيدينا وبدون خبرة. بالبداية كان لازم نبني شبكة خشبية لنحمل عليها الألواح المعدنية وتكون جزء من نظام عزل وتهوية السقف. وبدأنا بتركيب الأسقف لوح ورا لوح، وكان الشعور لا يوصف، خصوصاً لما بدأنا نشوف شكل البيت عم يتغير بعد شهور طويلة من الشغل. وبقي علينا نص لوح ليكمل نص السقف الأول. وأكيد ما نسينا شغل المزرعة ومحاولة تفريخ الدجاج لنرفع إنتاج البيض. وهالأسبوع جاهزين نكمل النص الثاني من السقف ونبدأ بالسقف المرتفع. شو بابا؟ use the torch. ليش تعمل التورج؟ Torch takes it up. لأنه بابا بس تحرق الخشب. Is it hot? ليش لا عادي؟ لما يصير السيرفس تبع الخشب، السطح تبع الخشب محروق ببطل يشرب مي، بس انتبه بصير على ايديك اسود.
يا جميل سنة حلوة يا جميل سنة حلوة يا جميل. عيد ميلاد مين طيب؟ مين؟ وهذا بابا. The baby spotted newt. Remember at the RV park when I found one that's bigger? شو اسمه؟ Spotted newt. Spotted newt. ما أحلى؟ Remember you found it at the RV park? هذا بيبي شكله هلا لسه فقس. شو بدك تسوي فيه؟ Two smells bad. شايفة كيف؟ شايفة كيف؟ كلها خربانة. كله خربان. بيض مسلوق يعني. مسلوق ببطء. حرام بكيزة. Why did you name it Bakiza? هاي اسمها بكيزة، وأصغر وحدة اسمها زمرد. يا Check this. هون على العتمة. لفها، شايف كيف صاير فيها كتلة من فوق. كيف بدنا نقنعها انه بدنا نشيل البيض؟ نحكي معها عادي بالتفاهم. تفاهم. This is rotten. The hands are stinky. راح التشكيك للديك. That's a strong smell. والله نزلت تاكل. هذا صحن اكل اللي كنت حاطه للدجاجة، بده تنظيف. او ارميه هناك، فضيه قدام الكوب. منه هذه اخذها اكبها هيك جوا. هلا بنشوف وين بدنا نوديهم. للأسف ما زبطت هاي المرة. فقسة. أنا هذا اشتريته أونلاين من واحد من تاجر اختصاصه يبيع بيض ملقح لأنواع بيض، لأنواع دجاج. فمستبعد إنه يكون فيه مشكلة. ممكن لأنه الشحن تبعه طول، ممكن لأنه طول عنا ما كانتش درجة الحرارة مستقرة. يعني في كتير احتمالات. على جميع الأحوال نرجع بنجرب مرة تانية، بس بدي أجمع من البيض اللي موجود عندنا. هاي أول مرة بدي أبلش أخمر باللي عم نطلعه من التشيكن كوب. كيف أصوات العصافير بعد المطر بتصير؟ إيش بجنن. خذي. Oh, there's
صح؟ بدي اكل منه، بدك تجرب؟ زعتر لا لا no. فريش. But do you see how much I've made? عملت I've made كتير the whole ها؟ side. How do you do it? You just pick them? Each small ريحته one? بتفتح النفس. هذا الجو بالنسبة لي متعة، دافي مع مطر، بس بعطل لنا الشغل. Then I just have soggy. في بوادر خير هون، بلش ينبت البذور اللي زرعتها الأسبوع الماضي. الشتوى اللي اجت امبارح أنعشت الأرض كلها، الريحة غير صارت. إن شاء الله هاي بتطلع كتير حلوة إذا صار في حواليها ورد هاي الشجرة. خذ اللي عندك. شو بدي اقصه هذا؟ في عندك ماكينة قص؟ لا بإيدك هيك نزل.
هاي المنطقة هسه راح يجي عليها اشي بيعمل زي زاوية، وبعدين بتلزق مع هاد وبيركب فوقه اللي بدنا نغطي فيه الجدران. أنا مش عارف أضرب براغي جوا ولا لا، خايف يتعارض مع القطعة اللي بدي أركبها هون. على جميع الأحوال حتى لو ركبت وفكيت راح تكون منطقة مغطية. وكتير إجا تعليقات على موضوع، على شغلتين، أكتر شغلتين إجا عليهم تعليقات الأسبوع الماضي. أول إشي على موضوع الميتال روفينج والصوت اللي بيعمله مع المطر. بالنهاية هذا حديد أو معدن، فأكيد راح يكون في له صوت مع المطر، بس مش زي ما الواحد متخيل. مش زي لما يكون عبارة عن حديد محطوط وبنزل عليه مطر وتحته الصوت طالع، لأنه هون في فراغ. أول إشي هذا سبب الفراغ اللي بينعمل تحت هذا الحديد، عشان هيك بيركب على بيرلنز أو على شبكة خشب. أول إشي الصوت بضيع بالفراغ وبالستركتشر، بالخشب بتوزع، يعني خفيف كتير الصوت راح يكون، مش راح يكون هالإشي زي ما الواحد بتخيل. والميتال روفينج إشي جديد والكل بركبه، هو رقم واحد هلا بأمريكا الميتال روفينج. يعني بتطلعوا على البيت اللي عليه ميتال روفينج إنه هو توب. والشغلة الثانية موضوع البراغي وين عم تنضرب. في مدرستين بهذا الشغل، في مدرسة بتضرب البرغي فوق على الرب اللي طالعة هاي، وفي مدرسة بتضربها تحت. طبعا عملت درسي أنا قبل ما أبلش أشتغل، أكيد يعني بلشت أتعلم كيف بده يركب هذا الميتال روفينج. اقتنعت بالطريقة اللي تركب تحت أكتر من إنها تركب فوق. ليش؟ أول إشي هاي البراغي كلها بيجي فيها جلدة، محل ما بتنزل بتكبس هاي الجلدة بتسكر. وأنا جايب براغي بسموهم لايف تايم سكروز. البرغي بيجي عليه من فوق مش بس جلدة، والجلدة بيجي عليها من فوق زي غطاية معدنية عشان الشمس ما تضرب فيها وتنشف. اللي بركبوا فوق بواجهوا مشكلة، انه هذا بالنهاية معدن ممكن يرخي او يشد مع الحرارة، مع البرودة، مع الوزن اللي راح ينزل عليه. فلما يرتخي هذا المعدن، القطعة هاي المقوسة راح تخلق فراغ تحتها، الجلدة بتبطل كابسة مزبوط، فبتخلق فراغ، فبصير فيها تسريب. بالمقابل المنطقة هاي مستحيل يصير فيها ارتخاء، لأنها فلات مسطحة، البرغي ضارب فيها نازل بالخشب والجلدة كابسة عليها. ف 90% هيك بركبوهن، في 10% فقط بيستعملوا التركيب اللي من فوق. فأنا اقتنعت أكثر بهاي الطريقة ومشيت معاها. هي أشياء راكبة ما إلهاش دخل الطبطبة ما كانت شغالة صح. لا تاكلي. الطبطبة طلعت ضعيفة. طب انت قشر على الخشبة وانا بشيلها بالهاي اللي بتشيل. تعال كل. وهاي صح.
برافو. There's one I know, zebra. كرسي ألوانه طلعت جدا حلوة، اللي حطيته عليه زيت حر وبيجي معاه صبغة خفيفة بسموها ناتشرال، يعني يا دوب بتغمق شوي الخشب. ألوانه حلوة طلعت، وبعد التنظيف طبعا خلص ببطل يكلح، يعني ببطل يطلع شيء. بدي ارجع اعمل له كمان وجه لاحقا واحطه برا، اشوف بعد ما يتعرض للشمس والمي اذا راح يصير في عليه اي تغيير وقديش راح يتحمل. اعطيني اضرب عندك. روحي من هناك. تمام. هندسة طبعا منك نتعلم. خليها عندك. استنى اسحبه. يلا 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 انزل، ارفع انزل وانزل. يلا يا بنتي يلا بسرعة مدلينا. تمام. ايوه ماسكه يلا، لانها تمسك علينا بابا والسما معلقه فوق. شوف الحوص بلشناش. الشاكوش ضل فوق.
شمست وشوبت. نبلش نطلع ألواح. يلا لحق قبل ما تيجي كمان موجة شتاء. طب وإذا إجت موجة شتاء وإحنا فوق؟ لا لا ما انت نقيتي طبعا. بس الحلو انه الشمس مع مطر مع كل شيء. انت بتركب خشبة بتفوت جوا، ترجع بتشمس، بتركب خشبة بتفوت جوا. اينن ايش هي؟ برافو. يلا مش نازل قبل ما اركب الخيط. طبعا انت مش خايف على شعرك ينفش. بالعكس هلا لحيتي بتنفش. هلا والله. يا اهلا وسهلا. That's 7 plus 6 makes 10. هلا بتنزل كلها وحطها. السر بالتركيب هدول ميتال روفينج ضربة البرغي لازم يكون مستقيم 100% عشان الجلدة ولعت. اوه يلا انزل. بطلت اشرب. نرجع لموضوعنا. السر انه البرغي ينزل دغري وما ينكبس زيادة، عشان اذا انكبس زيادة الجلد اللي جواته تنزل تحت. تفسخ. بتصير تضرب فيها الشمس بتكت وبتصير تفوت مي. فكرة بس انه ينضرب على القد بالضبط، يكون لا هو مشدود كتير ولا قليل، اوكي ومستقيم. يا رب تعقل وتنزل.
هاي نفس الدجاجة اللي كانت راقدة هناك، عشان فضيت البوكس شكله هون في بيض. في 3 وهي هون في كمان 2 وهون بدي احط لك بيض. جبت بذر ملوخية، هون ما بيعرفوها، فوصيت بذر اونلاين وصل له 2 يومين منقوع، بديش اياه يخرب. شو ما يطلعوا؟ كمان 9 أشهر بناكل طبخة الملوخية. 9 أشهر؟ جد تحكي؟ ما بعرف. جد تحكي 9 أشهر؟ ليه؟ بعرف شو حمل؟ اتوقع الملوخية بتطول، اتوقع. لا اتوقع لاخر الصيف. نلحق نخلص الروف اليوم. بده يخلص يعني بده يخلص. حتى اوكي. لو ثلجت. طب والسقف الكبير كيف بدنا نركبه؟ ساليش. بحب اوترك شوي. لسه قبل شوي بفكر هون قاعدين عم نحط السلم هون بنسحب البانل، بس هناك كيف راح يكون؟ اكيد اصعب، بس بندبرها، لا اول شغله ولا اخر شغله، ولا شو رايك؟ طبعا والله انا بحب المينونايتس هيك، ما عنده مشكله، بتسلق وبطلع بيشتغلوا كيف هم ببنوا اسقف، احنا كمان بدنا اسقف. بسووهم بدون لا ماكينات ولا اشي. جد. شو الاشي اللي بيستخدموه بالرفع بس ما بيكون كهربائي؟ ديزل على ماكينة هايدروليك. ايوه يعني بيستخدموا اشي، في اشي ممكن بس لما بدهم يشتغلوا اشي بيشتغلوا مع بعض يعني. بيعملوا تيم. قبل فترة مريت رحت اشتري من عندهم اغراض، بحكي له وينه لصاحب المحل، بحكي لي عم بيساعدوا ناس هون بدهم يبنوا ورك شوب او اشي زي هيك. فانا طالع شفتهم عم ببنوا فيه فعليا، كان يعني كان في صبة وبلشوا يبنوا فيها. الاسبوع اللي بعده رجعت عشان اشتري اغراض، كان البيت كامل جاهز، كل الورك شوب جاهز، شبابيك مغلف، سايدنج، سقف، كل اشي. بس لما يشتغلوا بكون في 30 واحد، 45 واحد، بكونوا كلياتهم طالعين على الشغل يساعدوا بعض. طب خلص لقيت الحل، انا بنروح بنصير مينونايتس. نجيبهم يساعدونا. بالضبط. حتى الاخبار عندهم ممنوعة، ممنوع يفوتوا يطلعوا على الاخبار.
يعني شو بيصير بالعالم مش موضوع بهمهم هم الكوميونتي تبعتهم. بهمهم بيعرفوا كل شيء من الكوميونتي تبعتهم، بهمهم محيطهم. اخبار بيعرفوش شيء، اذا حدا حكى لهم شو بدك خبر احلى من هيك؟ ولا بتعرف ولا حياتهم سهلة من ناحية، ما أظن سهلة. لا ما أظن سهلة. من ناحية سهلة لما تكوني عايشة كم من يوم تصحي الصبح تقرأي خبر. لما تكوني على السوشيال ميديا بنكد عليكي، بتضلي طول اليوم مش مرتاحة بيومك. بس دغريين ورائعين والشغل معاهم مريح، محترمين يعني. جدا. فعلا بعد